اغار عليك من قلبي والعيون، لذلك انا حاير وين اشيلك. الله. وحق ما اجيلك، انا معذور اغار عليك منه وما اجيلك. الله. دخيلك رب من الموت ما صيح، من زعلك صحت رب دخيلك، تتقلب علي بس ما ابدلك، ابدلك بيش بس انت بديلك. تتباهى بجمالك انت معذور، على الاجيال بيك تباهى جيلك. عليل بحبك انا وحيل مرتاح، لان قاموا يسمون عليلك. الله. اذا مرات افكر اشتكي عليك، اجيك ركاض من عند اشتكي لك. يا سلام. مو احلاهم انت بس دخت بيك، مو احلاهم انت بس دخت بيك، هم الاحلى بس ما حد حلالي. الله. وحب من طرف واحد حب وياك. أي. واقول للناس بس حبك مثالي. الله. ولحد الان بس انت اقتنع بيك، ولحد الان بس انت على بالي. اذا يحجون ما اسمع ايش يحجون، واذا تسكت اسمع عنك يا غالي. شرجي وتخنق الريه وشنبيك، واقول للريه يا معوده شمالي. الله. شرجي وتخنق الريه وشنبيك، واقول للريه يا معوده شمالي. شمالي، واذا تاكل بقلبه وما اخليك احس مقصر ومدري جرالي. الله. عليك ابكي وعلي تضحك وازكيك، واقول ايش قد حنين ايش قد بكالي. اقول لك غالي وتغلس وحاكيك وتلبسني، واقول لهم قال لي غالي. عليك ابكي وعلي تضحك وازكيك، واقول ايش قد حنين ايش قد بكالي. اقول لك غالي وتغلس وحاكيك وتلبسني، واقول لهم قال لي غالي. احبك غير احبك غير اداريك، غير انت اللي تبهذل لحالي، وما ترهم لي بس تفصال احس بيك. ومرتك وضوقك حلش محلاك، اغمض عيني مغمضه وتصد ليك، افك عيني على غيرك انت القاك. الله. هلا بجيتك اصيح وانت ما جاي، وقشمرني واقوم الشابق وياك. بدونك عندي حتى العيد مو عيد، وبعاشور كنا العيد ملقاك. تسواني وتسوى الراح والجاي وتسوى الكل شيء انت وحتى تسواك. تسوى الكل شيء انت وحتى تسواني. الله الله، صح لسانك يا عبد الحسين. زميلنا ميثاق قاسم، تحياتنا له طبعا، بعث لنا مشاركة يقول احكي ما احكي، انت سالفتي وغناي، وانت ابيات الشعر والقافيه، احنا لو نتزاعل اتمرض واموت، او لو تحاكيني ترد لي العافية. العافية. تحياتنا لك يا ميثاق، تعال حياك ويانا بهاي الجلسة الشعرية الجميلة. بس هو يمكن منشول اليوم، يجوز فلاونزا، يجوز لا ما في فلاونزا، لا ما طيب 6 اشهر. ما طيب 6 اشهر، قول يا الله. الاصلية والله. زين، تحياتنا لك يا ابو مصطفى. وما اعرف اتصال عندنا عدنان. سلام البهادلي، السلام عليكم. يا سلام. عليكم السلام. شاعرنا المبدع، يا مية هلا. الله يخليك، تحياتنا الك والى قناة الفيحاء الفضائية والى الاستاذ عبد الحسين الحلفي. حبيب قلبي. حياك الله. وعندي مشاركة بس اني صارتها من عبد الحسين الحلفي. عفوا؟ عندي مشاركة. نعم. ومضة. ايه. اخذتها من روح عبد الحسين الحلفي. من روحه. يلا هاي مالتك، سلام مالتك. ايه طيب. لا لا، من روح عبد الحسين الحلفي، وراح اقراها واهديها لكم والى جسد عبد الحسين الحلفي الان اللي منور قناة الفيحاء والى من احب في داخلي. الله يحفظك. سلام. ها؟ نور. قبل انت ما نشك. لا تحكي، ادري ايش رايد تقول. وعلي من هالحكي خليها سكته. عود انا احب غيرك من القال. حتى بالحلم غيرك كرهته. الله. اكو يحبني واكرهه، هذا غيرك، ويكرهني واحبه، هذا انت. الله. عود انا قلت ما بعد ودك. الله. عود انا قلت ما بعد ودك، واقول لهم شفت غيره هو عفتي. اشو يا خد ابو القى خدك، ويا اللي احبه يطلع انت. الله. طيب سلام، شكرا لاتصالك يا مبدع. الشاعر عفوا عدنان الصوت لو سمحت. سراج السراي من بغداد. اهلا وسهلا بك. الو. اهلا وسهلا بك، السلام عليكم. يا ميت هلا، عليكم السلام. الكريم وعلى كل مشاهديكم قناة الفيحاء الغرب. تحياتنا لك، حياك الله. عبد الحسين السلام عليكم. حبيبي عليكم السلام. انا اللي عتب عليك. خادم انا. عتب. عتب راح اترجم لك اياه بثلاث ابيات وبعد هو بعد شاعر يعرفه. اي بغداد ولا تمر ولا تسال. ان شاء الله. المهم اقول لك يا الغافل صفنتي، يا الغافل صفنتي رمز ظليت مثل خاتم غفل جفوف عرسان، عندك ذائقة من دون هالناس، لكن مو بالشعر ذواق هجران. تعال سنين يوسف سكنن العين قبل كان عيون وهسه نيشان. الله الله. جاوبه استاذ عبد، تجاوبه؟ يقول لي تعال. تعال ومر علي حتى لو رمضان. الله. اشوفك عيد قبل العيد وافطر. حتى صيامي يفرق عن الاسلام حسب جيتك يجوز يطول اشهر. الله. تعال ايش بيك تخلق جنة اشعار. وفرك احلى فرق بين الاسطر. ولك حتى السما منتحن على القاع تظل تبكي ومطر على القاع تمطر. تعال ايش عطلك ما جيتني شبيك؟ انا وبيتنا وشارعنا نمطر. كل ساعة اطلع اسمع صوت على الباب، ثار الباب ظل بروحه يسطر. الله. ثار الباب ظل بروحه يسطر. الله الله حبيبي خادم. تحياتنا لك عيني شاعرنا سراج، وتحية لكل بغداد الحبيبة. مع السلامة يا ميت هلا. عدنان مخرجنا يقول أريد من عندك شعر هزلي. ومضة تريد عدنان؟ قشمروني. قشمروني. وكان ظلهم قشمروك. وغلطة أكبر غلطة شي ما فكروا. قشمروني وكان ظلهم قشمروك. وغلطة أكبر غلطة شي ما فكروا. هم باعوني وعلى عناد اشتروك، وانت انا اذا هم تقشمروك. الله. حلو حلو. صح لسانك. تحياتنا لايام الركابي الصديقة العزيزة، تحياتي لك يا ايام، اتمنى لك الصحة والعافية، وانا اقول لك مبروك النجاح، تستاهلين يا زميلتي العزيزة. تحياتي لكل البنات في معهد فنون جميلة. اسمها ايام، كنت تتغير الايام. لا ما تتغير الايام، شو حتى نرتاح غير نرتاح. اي ان شاء الله ترتاح. طيب شغال. حاليا شنو تحب تقرا استاذ عبد؟ انا احب تبو طلبتي اذا احكي ويا غيرك قصدي وياك. اي انا اقرا لك حتى افتك منك. اذا احكي ويا غيرك قصدي وياك. واذا حبيت غيرك انت اعنيك. ما اتذكرك بس كذب انساك. اذا اتذكرك يعني انا ناسيك. الله. عقلي ما عرف هذا ولا ذاك ولا انا اعرف ليش عرف بيك. ما افتهم كل شيء بغير طرواك مسودن، وافتهم كل شيء من الاقيك. والله. كتبت راح اكرهك واتوقع انساك. حجرها وقع صرت انا مجنون. رجعت تاكدت شو طلعت اهواك، ردت امسحها زادت ترشة الكون. الله. اذا اهواك كون يدور بيه ولا بيها مجال انساك. هيهات اذا انا بدي اقول لك كافي جيه، لساني يصيح مو تقطع الجيات. الله. زين لساني شوف جفوف دي على مودك يصير تلوتي مناي. ينسلني من حضنك هاي هي، اردن هاي قوة تروح لك هاي. ضجت منك وقلبي سوى بي قطع نبضه وزعل وتعارك وياه. صح لسانك، صح لسانك يا مبدع. انت اللي تعنيت وانت ردتني. إيه؟ وك انت اللي تعنيت. إيه؟ وانت ردتني من دخت كلش بيك راسا عفتني. تمشي ويا غير شلون؟ ما اقبل بهاي. وكان غار عليك من تمشي وياي. ها ناسي ها مليت ها لو قرالك. وك ها ناسي ها مليت ها لو قرالك. لو شفت غيري لوك طوله ويا طولك. ما مرة واحد مشيت من نمشي اثنين. لو انت تمشي وياي لو دمعة العين. شو ماكو شو ما جيت، شو ماكو شو ما جيت، شو مختلف ليش؟ ما تدري بالحسرات هدت علي جيش. من عندي ما ادري ايش طاح من قلت لي رايح. من دوره وياي صار انا طايح. الله. ما مرة وحدي مشيت من نمشي اثنين. لو انت تمشي وياي لو دمعة العين. ايش طلعك تقتل هيد رد عمي للبيت؟ شايف شمر العقال من انت مريت؟ ها صار لك ما صار، نجدوني كلهم وك، ها صار لك ما صار، نجدوني كلهم، شو تقول؟ اقول يصير لو صار اقلهم. هل قد حلاحط بيك سبحان ربك، زين خلانا مزدحمين دوم على دربك. يل تسحق على الروح عمر دوصيك، يل تسحق على الروح وك عمر دوصيك، اسحقها بس على الكيف حتى استلذ بيك. يل قلت شو مسطور دايخ اش تنطر؟ تغشم بروحك ليش غير انت تسطر؟ ودعتك ورديت بس شنو رديت، ودعتك ورديت بس شنو رديت، بس دمعة تمشي وياي زتتني للبيت. هل قد حلاحط بيك سبحان باريك، دور لك احلى وصاف حطهن شلع بيك. الله. هل قد حلاحط بيك سبحان داراك، يمكن قبل هابيل ربك بدا وياك. الله الله. هل قد حلاحط بيك هل قد حلاحط بيك سبحان داراك، يمكن قبل هابيل ربك بدا وياك. هل قد حلاحط بيك سبحان قادر، بس الحلق موضوعي ترج دفاتر. هل قد حلاحط بيك جلت قدرته، حتى اللي يصلي الليل داخل سطرته. الله. هل قد حلا صح لسانك. هل قد حلاحط بيك جلت قدرته، حتى اللي يصلي الليل داخل سطرته. هل قد حلاحط بيك سبحان قدوس، ليبوسك المفروض يتوضى ويبوس. الله. هل قد حلاحط بيك سبحان قيوم، هل قد حلاحط بيك سبحان قيوم، سبحان قيوم، بس اللي يشبقك فاس خيعون الهدوم. الله اكبر. تقتل حالات البيك كفينا شرك، خليت الاعمى يشوف من فلك طرك. صح لسانك، صح لسانك، مبدع حقيقة. يعني أنا ما أعرف، خليني أفسح لك المجال للومضات لأن أنا ضعت. لا أنت كلش تستاهلين شلع. تسلم. شلعت قلبي. شلعت قلبي وأقول للناس مرتاح. وأحس أنا صرت بيدك مراجيح. وسلني تمرجحك بي وصرت خيط، وأفكر بيك خاف انقطع وطلع. الله. يمي بس صعب مو سهل اللاح، وافكر بيه ودايخ يم تلوحه، من قد ما حلو مو دوخ الناس، من قد ما حلو داخل على روحه. الله. تريد وياي تتراهن على الشوط؟ تعال تراهن انا وياك يلا. اتحداك اذا من قد تشتاق، لان مشتاق لك قد رحمة الله. الله. الجمال اللي بيك دايخ هو بيك، ويمكن ايدك تخدر من تكض. انت ربك خالقك فد شكل خاص، يمكن مسويك له يعاين عليك.